بسم الله. الموضوع ديالنا اليوم غادي يكون في الكهرباء. غنبداو بالوحدة الأولى اللي هي ثنائي القطب RC. إذا أشنو كنعنيو بهاد ثنائي القطب RC؟ هاد ثنائي القطب RC هو عبارة عن دارة مشكلة من مركبتين كهربائيتين اللي هما R على التوالي مع مركبة أخرى اللي هي C. إذا أول حاجة نتكلموا على شكون هو R وشكون هو C والعلاقات الخاصة بكل واحد منهم. إذا هنا نبدأ برقم واحد اللي هو الموصل الأومي اللي غنسميوه R. لو ريزيستور كيبدا بحرف R إذا غنرمزو ليه ب R. ثنائي القطب AB عنده قطبين. إذا ملي غنطلبو منكم تمثلوا الاصطلاح مستقبل توتر UR في اصطلاح مستقبل اللي هو مستقبل، خصنا ناخدو التيار اللي غيدخل من A ويمشي ل B ويكون التوتر عكسه، يعني التيار والتوتر في منحيين متعاكسين. والعلاقة اللي كتربط ما بين هاد التوتر UR والقيمة ديال R وديال التيار هي قانون أوم. إذا هاد القانون هذا اللي أمامنا كنسميوه قانون أوم الخاص بالموصل الأومي. إذا UR علاش درنا R؟ باش نفرقو ما بين R وما بين C وما بين كيف ما غنشوفو من بعد الوشيعة. إذا درنا هاد الحرف R معناه التوتر بين مربطي R. قانون أوم UR كيساوي R في I، والوحدات I بالفولت، R بالأوم، وشدة التيار بالأمبير. إذا الاصطلاح المستقبل I و UR منحيين متعاكسين والعلاقة بيناتهم هي UR كتساوي RI. ملحوظة هامة جدا، في حالة ما إلا كان منحى التيار ومنحى التوتر في نفس المنحى، يعني كان التيار والتوتر في نفس المنحى، في هذه الحالة قانون أوم UR غتكون هي ناقص RI. إذا لاحظوا الفرق. الحالة الأولى أن التوتر والتيار في منحيين متعاكسين والعلاقة موجبة، بينما في الحالة الثانية إلا كان التوتر والتيار في نفس المنحى العلاقة كيولي فيها إشارة سالبة. الآن غنتكلموا على المركبة الثانية اللي هي المكتف، لو كوندونساتور اللي غنرمزو ليه بالحرف C. الرمز ديال هذا المكتف هو هذا الرمز أمامكم، جوج خطوط متوازيين وتا هو ثنائي القطب A و B، بحيث الاصطلاح المستقبل هو كالتالي: أن منحى التيار ومنحى التوتر متعاكسان، والتوتر بين مربطيه سنرمز له UC. إذا زدنا الحرف C باش نميزو ما بين الموصل الأومي والمكتف. إذا هذا التمثيل هذا اللي أمامكم الآن هو اصطلاح مستقبل. إذا لاحظوا معايا، ملي كيجي التيار لهذا اللابوس هذا اللي جالو يشحن موجبا والآخر يشحن سالبا. في هذا الاصطلاح هذا وفي هذه الحالة هذه العلاقة من بين تغير الشحنة والمدة الزمنية وشدة التيار هي كالتالي. إذا هذا اللي أمامكم هو شدة التيار، شدة التيار اللي هي I، وهذا الرمز هذا هاد I شكون هي I بالنسبة لنا؟ هي في هذه الحالة هي دي كيو على دي تي. لاحظوا في هذا الاصطلاح اللي درت الآن I جاي عند اللابوس الموجب. إذا في هذه الحالة I تكتب كما يلي، هي دي كيو على دي تي. لاحظوا في هذه الملحوظة اللي غندير أمامكم، هي ملحوظة هامة جدا كذلك. في حالة ما لا I كان كيغادر اللابوس الموجب، هذا اللابوس الموجب هذا المنحى ديال I خارج منه. إذا انظروا الآن منحى I
في هذه الحالة منحى يعني إي خارجة من اللبوس الموجب. في هذه الحالة شدة التيار ما غتبقاش هي دي كيو على دي تي، وإنما غتصبح ناقص دي كيو على دي تي. إذا الاصطلاح اللي حنا غنمشيو عليه بزاف هو هذا أمامكم، أن إي كتكون جاية عند الموجب و أو سي عكسها، وفي هذه الحالة إي هي دي كيو على دي تي، وكمية الكهرباء اللي كيتشحن بها المكتف هي كي، هي هذه كمية الكهرباء أو الشحنة الكهربائية، الشحنة. إذا العلاقة بينها وبين التوتر أو سي والثابتة، حيت كل مكتف عنده ثابتة خاصة به اللي هي غنسموها سي، هي العلاقة التالية أمامكم، أن كيو كتساوي سي أو سي. إذا كيو لها وحدة اللي هي كولوم، والسي لها وحدة اللي هي فراد، و أو كما سبق بالفولت. إلا بغينا نربطو الآن إي مع كيو، كندخلو هاد كيو هادي اللي أمامكم هادي هنا اللي هي كتساوي سي أو سي، غنعوضو هنا في هاد العلاقة الأولى، غتصبح إي هي بدل من دي كيو غتولي هي دي سي أو سي، وإلا خرجنا السي على برا غتصبح العلاقة كما يلي، هي إي كتساوي سي دي أو سي على دي تي. إذا فيما نطلبو لكم المتغير هو أو سي كنطبقو هاد العلاقة، وإلا طلبنا المتغير هو كيو كنطبقو هاد العلاقة. كاين كذلك خلال الشحن ديال المكتف يخزن طاقة. إذا هاد الطاقة هادي غنسموها طاقة كهربائية. إذا الطاقة الكهربائية للمكتف. إذا عندما يشحن تزداد هذه الطاقة، وعندما يفرغ تنقص، وعندما يفرغ بكامله تصبح منعدمة. إذا هذه العلاقة هذه تخص الطاقة الكهربائية. الوحدات: طاقة بالجول، سي كما قلنا سابقا فراد، و أو سي كتكون بالفولت. دابا غادي نشوفو الاستجابة. هاد الاستجابة ديال من؟ ديال ثنائي القطب دائما اللي هو ار سي اللي رتبة التوتر. إذا ملي كنقولو استجابة لرتبة التوتر كاين حالتين. الحالة الأولى اللي غنسميوها الآن نرقموها إلا بغيتو هي 3-1، هي استجابة ثنائي القطب ار سي اللي رتبة صاعدة للتوتر. إذا ماذا نفهم من رتبة صاعدة للتوتر؟ كتعني أنه بالنسبة للزمن اللي هو تي أصغر من زيرو، يعني قبل غلق القاطع ديال التيار، فإن التوتر بين مربطي المولد يساوي زيرو، يعني مكاينش مولد. وملي غنغلقو القاطع، يعني في اللحظة اللي هي من بعد زيرو، خاص التوتر ديال المولد يساوي أو، بمعنى أن ملي غنغلقو القاطع خاص المولد يكون موجود. هذا الاصطلاح هذا كيمكن نعبر عليه بالمنحنى الثاني، المنحنى التالي، أن التوتر ديال المولد هذا مع الزمن تي، يعني قبل الزمن زيرو هنا في هذه المنطقة هذه ما كاينش توتر، التوتر منعدم. وبعد زيرو يوجد توتر اللي قيمته هي أو، اللي هي مقدار ثابت. يعني أن ثنائي القطب اللي هو ار سي، اللي هو هذا أمامكم، هذه ار وهذه هي سي، غنضيفو ليها مولد. إذا هذا وجود المولد مع ار و سي اللي مركبين على التوالي غيشكل دارة اللي كتستجب لهذا العنوان هذا اللي هي رتبة صاعدة للتوتر. إذا ماذا نعني برتبة صاعدة للتوتر؟ نعني ثنائي القطب ار سي مع مولد. في هذه الحالة غادي نحتاجو هذا القانون اللي غيمكننا من إيجاد المعادلة التفاضلية اللي غنسميوه قانون إضافية التوترات. إذا هذا القانون هذا اللي كيربط ما بين التوتر بين مربطي الموصل الأومي والمكتف والمولد. إذا هذا المولد هذا باش نديروه مؤمثل للتيار كنديرو هذا الخط هذا اللي غيكون رأسي، الخط الرأسي هذا. إذا هذا الخط الرأسي كيعني مولد مؤمثل للتوتر، معناه عنده قيمة ديال التوتر اللي هي أو ثابتة. هذا المولد هذا ملي كنديرو ليه السهم ديال أو الفوق، معناه هذا هو القطب الموجب،
والتحت هو القطب السالب. غنطلبوا منكم في هاد الدارة تمثلوا التيار. إذا التيار يخرج دائما من الموجب ويعود إلى السالب. إذا لاحظوا معايا إي هنايا تدخل إلى آخ وفي نفس الوقت إلى سي. غنطلبوا منكم تمثلوا التوترات اللي مثلنا سابقا يو ار و يو سي في الاصطلاح ديال المستقبل. إذا غنختار مصطلح مستقبل، التيار جاي خاص التوتر يكون منحى معاكس. إذا هاد التوتر هذا الآن غنسميوه يو ار. إذا هاد التوتر هذا اللي مثلت الآن بين مربطي الموصل الأومي. إذا باش نميز ما بين الموصل الأومي والمكتف، إذا هذا الحرف هذا غادي يكون هو ار. الآن التيار يدخل، إذا خاص التوتر بين مربطي المكتف يكون في منحى معاكس. إذا التوتر هنا غادي يكون هو يو سي، اصطلاح مستقبل. إذا هادو التوترات غنطلب لكم في الدارات تمثلوهم. إذا هذا هو العلاقة اللي كتربط بيناتهم دائما، لا داعي للدخول في التفاصيل، أن يو ار زائد يو سي كيساوي او. إذا ملي يكون المولد موجود خاص المجموع ديال التوتر يو ار والتوتر يو سي يكون يساوي القيمة او ديال المولد. الآن غادي نشوفوا في الدراسة التجريبية كيفاش كيتغير التوتر وشدة التيار بين مربطي التوتر بين مربطي المكتف وشدة التيار اللي غيمر في الدارة اللي موجود فيها المكتف. إذا قبل غلق الدارة، هنا قبل غلق الدارة التوتر منعدم، وعند غلق الدارة التوتر يتزايد إلى أن يصبح ثابتا. إذا وتصبح قيمته في النهاية هي القيمة E بين مربطي المولد. إذا غادي نشوفوا الآن بأن هناك نظامين. إذا هذا النظام الأول اللي كيتغير فيه التوتر من 0 حتى ل E غنسموه نظام انتقالي، وهذا التوتر هنا غيصبح ثابت. إذا هذا غنسموه نظام دائم. إذا بالنسبة للتوتر غادي يكون تزايدي إلى أن يصبح ثابتا، بينما شدة التيار اللي غتكون عندها قيمة ثابتة اللي هي هذه أمامكم نسموها إي زيرو اللي هي أو على إر، غادي تتناقص تدريجيا إلى أن تنعدم. إذا لاحظوا اللحظة اللي غينعدم فيها التيار هي 5 طو، هي نفس اللحظة اللي غيصبح فيها التوتر ثابت اللي هي كذلك 5 طو. وهنا نضيف واحد المماسي اللي هو أمامكم هذا المماس هذا المماسي في اللحظة 0 للمنحنى اللي مثلنا الآن يتقاطع مع هذا المقارب في هذه النقطة هذه. إذا عند إسقاط هذه النقطة هذه نجد الأفصول طو. 5 المرات هذا الطو هي اللحظة اللي غينتهي فيها الشحن. إذا هذه الطو هذه نسميها ثابتة الزمن. إذا لتحديد ثابتة الزمن نأخذ التقاطع ما بين المماسي والمقارب، الأفصول ديالو هذا هو اللي كيمثل طو. وفي آن واحد سنبين فيما بعد بأن هاد الطو اللي هي ثابتة الزمن تساوي ار في سي. هذه خاصة بالنسبة للدارة اللي كندرسو اليوم اللي هي ار سي. والوحدات سكوند و ار بالأوم والسي بالفراد. إذا كاينة طريقة أولى باش نحدوها باش نحسبوا ار سي. إلا عندنا ار سي كنديرو هاد العلاقة ار في سي في. وكاينة طريقة ثانية يمكننا نديرو التقاطع ديال المماس مع المقارب لإسقاط ديالو هاد الأفصول هاد الزمن هذا غنسميو طو. كاينة طريقة ثالثة هو أن إلا شدينا هاد الزمن هذا وقلبنا على الأرتوب ديالو غنلقاو بأنه هو هاد القيمة هادي. هادشي سنبينه فيما بعد. إذا المقابل ديال طو يعني الأرتوب ديال طو هو يو سي كيساوي 0.63 أو اللي هي القيمة القصوية اللي كيوصل لها اللي هي التوتر ديال المولد. إذا هي هادشي اللي أمامكم هنايا. معناها عند تي كتساوي طو يو سي كتساوي 0.63. معناها إلا عرفنا أو نضربوها ب 0.63 ونبحثو على الأفصول ديالها هو طو.
الآن غادي نوريكم كيفاش كنوجدوا المعادلة التفاضلية. هاد المعادلة التفاضلية كاينين جوج حالات، إما غنطلبوا المتغير هو UC واللي هو التوتر بين مربطي المكثف، ولا غنطلبوا لكم شحنة المكثف اللي هي كي كما سنرى في الفقرة اللي غتجي من بعد. إذا لإيجاد هذه المعادلة التفاضلية نعود من جديد للقانون اللي طبقنا قبيله اللي هو قانون تغيير التوترات. إذا وجود المولد كيعطينا العلاقة التالية UR زائد UC كتساوي E. إذا هذا هو القانون الخاص بحالة رتبة صاعدة. نعوض الآن UR حسب قانون أوم اللي شفنا في الأول اللي هو RI، و UC نتركها لأن المتغير هو UC يساوي E. الآن هاد اللي عندي هنايا خصني نغيرها لأن المتغير ماشي هو إي المطلوب، المتغير هو UC. إذا نعلم أن إي اللي بينا قبيله في حالة المكثف عند المكثف هي سي دي UC على دي تي. إذا فتصبح العلاقة R، إذا بحال إي غنعوضها بهذا التعبير ديالها اللي شفنا، غتولي هي R مضروبة في هادشي اللي كنا قدامنا هو سي دي UC دي زائد UC كتساوي E. إذا هذه معادلة تفاضلية يمكننا نغيروا الكتابة ديالها. إذا هذا المعامل اللي عندي هنايا اللي هو RC غنقسم عليه هنا وهنا وهنا، فتصبح هي دي UC على دي تي زائد 1 على RC في UC تساوي E على RC، وهذه المعادلة هي تسمى معادلة تفاضلية. إذا هذه المعادلة التفاضلية يمكن نكتبوها على الشكل الأول ولا على الشكل الثاني حسب المطلوب.